ودابا دابا طاطاطين طاطاطاطاطاي الجزائر. والله تحرام عليكم، والله تحشوم عليكم. نتوما تكرفصوا على العراق، نتوما عذبتوا العراق ديال بصح. واش اليوم ماتش ديال كاس العرب ولا مباراة استعراضيه؟ نتوما كاع التواشه، كاع ال freestyle اللي كاين في الدنيا دار اليوم للعراق. هذه كيعطي ال passe بالقدم، هذه كيشوف هنا وكيعطي الكره هنا. حشومه والله تحشومه. شوفوا صدارة افريقية عربيه، زيدوا هذه القضية هذه، صدارة افريقية عربيه، المغرب في الصدارة والجزائر في الصداره، شمال افريقيا مرونين الدنيا. اليوم اخوتي الجزائر والله الا عندكم منتخب كبير وكنتو تربحوا بنتيجة كبيرة بزاف. عندكم منتخب كيلعب كره ما يمكنش، كتلعبوا كره كبيرة بزاف. اللعابه تبارك الله راه تكنيك ديالهم، كتلعبوا ب une touche deux touches، طاق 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 طاق. راه العراق اليوم قسما بالله راه كنتو تردوهم عطواني بقوة ما كيجريو، الشعر غيولي عندهم بحال مصاوب بالسيشوار.